اول واحد قال أوناحي سير سير سير. فين؟ الاكاديمية. ديال الكره اللي في المعمورة، ديال الشرطة اللي في قنيطره. اويلي. اوه تخيلي أوناحي ضارب الفيدلا، ديك السمايطه بيضاء واللي جات بيضين، هيجي مهيب شكلي تاني حبك انت. هو اللي قال لي علم حكيم العربية. انت اللي علمتي حكيم العربية؟ غير جوج حصات معايا ولا اشرف صعيب في الهضرة وكحلها صفرات، ولا كيدافع على مبابي ودوي معايا انا اللهم لبتيها. شتي اشرف حكيمي ولا كيقول وحق الرب المعبود. اويلي اشرف حكيمي يقولها. جا عز الدين قال لي علاش علمتيه الحلوف؟ قلت له وحق الرب المعبود ما علمته الحلوف. واش هو علمو العربية؟ علمو العربية واش انا ما شنو سيلفستر ستالون ديال الفصحى، انا الدارجة القصحى شوية.